y je vous reprends. Buenas noches a todos y a todas. Muchas gracias. Y muchas gracias a España que nos dan ese tabla, ese momento para hablar con nuestros problemas en el RIF. عايز نسمع قداش نصوتاز وخا أنا دوري باش نسيرو اللي خدمتو كان ديال بغيت نوقع الحراك الشعبي بغيت نوقع أبيض تري مليح هذا بغيت نوقع عينات الحراك كيعرف ناقي حسين ايوا تليفون يلا نيغ باش تسمى بغيت نوقع يعرف بغيت نوقع كي كوتشي كيعرف ناقي حسين خاصة روح زمان نسيور في الحراك الشعبي اللي غنسيور مقتل محسن فكري أكبر تما زمان نسيور في الحراك اللي خميتو كاع كيعرف بصفة عامة برا ما نعقب غير المرحلة كيتجان أكبر الحراك الشعبي اللي أكبر المحسن فكري نشني يتحكم خنا يجبر النظام من قال النظام سوى في النظام السياسي القائم كي المغرب ولا كيعرف ولكن تما شنو تعتبر ولكن تما الشعب مضطهد محتل استعمال ضدنا يجن النوع من العنصريه مركح تأذي نظاميه يجن النوع من العنصريه يجن النوع من الاقصاء يجن النوع من التهميش يجن النوع تما تفهم كل شيء تفهمو كيخص وإريفيا انت عيش شني يجن المجموعه من المعاناه ديال المآسي الإبادات التطهير العرقي كيعرف وكنت منايا مخطط له تما خطنا منايا من الدروس وممنهج باش هاد نوضر ومثلا محسن فكري روح مركز ترى حاليا غا الحسيمه مثلا هذا هو تما الحسيمه نجي المنطقه تما ولكن تما نيتو كيعرف عامه أتفك الحسيماني كيعرف عامة أتفك كلشي المناصب الشغل يغالط ديالني كيعرف سواء ديال الإدارة سواء ديال البوليس سواء ديال المخازنية سواء ديال الجيش كلشي تويفن سكي الداخلية زي رباط الدار بلاغ فاس ضوان دمواظ يجد طاون المنطقة يتخسر المثلين غيخدمن المثلين غيطفوا المناصب باش يعني كنت تمارس الخدمه نصحيح بلي المواطنين يفوض ماني يوجهوا يمن من دار القارن شني قال خليني بديريفيا الطفله راهوت نضوي ربحها امث ني العاق ني اصنو وهم دركيز الخبار وروح ريا ما غيبورا مانايا غير هاد قانت البوليس دي الشارع المواطنين والمواطنات في طريقه مباشره ومستفزه ومثلا محسن فكري وقرمه الماذ نتادي جبناها مي تاع يتاويد شي حاجه يسرمان زير مويي يتاويد من غير السواق يفارق زوزاني يتحرى داوميز ينهارني يسرمان يدوي ومثلا محسن فكري ممنوع اطفال زير مويي ممنوع اطفال زير مويي يسرمانني ولكن امو حسن شني باللي النظام يخلي تحكاما ليش النظام تسمى وزمان يجي النظام وانما غادي يجي مجموعه من العصابات تما نهبن الثروات المنطقه لنا تما ارشوف اقدي شتاء المجالات ويسرمني ومن بغيتي مثلا محسن فكري طيب الناس عشوف وسلم شي هو عشوف الطفل دارنا يسرمني ناس انا تما رمد السير التفاصيل كلشي من بعد نغيث المخزن محسن فكري وكامل يسرمان ومي غيف هذيك كيس يسرمانيس نغيث المخزن وغادي الشهود ديالي ديال كلشي موجود
روح نيت ومي غيمثل محسن فكري كان دايت مثلا ينجل الوقفه زداد الكوميساريا الطلب طبقا القانون والكيلغين ومثلا محسن فكري يفوت راس العامل الوكيل العام ديال وقت الناي الناس تشريقا للتحقيق الى ابعد الحدود روخا عامين زكامين وذين لا تحقيق ولا هم يحزنون ديج المجموعه العصابات تكلمين خصن قارمين خصن تكلمين خصن قارمين خصن وذين تجي القانون ديج المجموعه العصابات حاصه عند الدوله غمد كمر نقل الشعب نقل الجوع نقل التهميش نقل الاقصاء يبدا كيجبوا له تعيش التهميش وغاز نشقاع الشعب وغاز شقاع الملك يتراح يتعاني كبير في فاكونس يجدوا في امريكان يجدوا في ايطاليا يجدوا في فرنسا يجدوا في كندا يتعاني كبير يتلقى في الجو يطاد غضموات الا نهار يحلاج هذيك سيدي العاشين الشعب لازم نديرو يعاود حاز نديش روما يتمثلوا روما يتمثلوا وهم يضرفون الشارع الفرنسيين بطريقه حضاريه سلميه وترصدين الكاس امشي المظاهره جمع الزبرني جمع كوتشير كوال هنطان تما وكثير الدرس العالم باسره كي ماده النظام السلمي كلشي العالم يشهد منايا يكادوا مثلا ناصر بزافي ومثلا ناصر بزافي للدكاريناس للنسرين يقودن الجماهير اللي هو كتغير تما الحراك الشعبي قد تنتج بطريقه تما غير مسبوقه عير مسبوقه روح نيت ومي غاية في النظام باللي راه ايريفيين بدات النظام اللي خفنسم بدات تما تيشن الدروس يبدا ديال النظام يتقرا قيد ذنينا نهار الشاء يمكن هذا يمشي الحجز اذا اثنتهم في الانفصال اثنتهم في الارهاب اثنتهم تما تيجي مجموعه المسائل ديال التهم قلقه ديال ملفقه تما كيف الصغاس لا علاقه لها بالحراك ولا تما كيمين يقال بالحراك تما تفقناهم يهزوا المدرسه يهزوا المستشفى يتحكم خصم النظام بزعزعه الاستقرار تما شي الشاق شي الغرب تما لا علاقه تما جهاز روحا يتمثلوا ممكن ترى طفلنا يتمثلوا طازن ذورين تزد البوليس سجيرت غادي يرثن الصباح 4 الصباح 5 الصباح طازن ذورين تزفرقي ذورين سكوان ذي مغارين سكوان ذي حاموشين تهدد ذي مغارين الاغتصاب تهدد ذي حاموشين كوحس الاغتصاب تتفن الاباء نسن ني شي بنادم ضمقران تتفن تويف غير الحبس تجلس سلوكانا تروح لنا 4 ساعات تختطف في الشارع تويف غير الحبس تويف شي مكان غير مشهور باش تنعذبن تروح من الوالدين نسن تروح من العائله نسن تسقسان واش فران بن فران اوماني غدا باني غدا الطفل ما قفاكم ديالي لا قال لا مع العلم نتا تريق راس ديالني تعذبت سوقابو تعذبت السطو تعذبت تما الزنازين تما الفراديه تعذبت التصوت ديال المواطن تكسلس نعرض كلشي تما تسخن ديالي اذا الخنشلي نقارس العالم وخاصة اسبانيا نقارس قادين الاخطاء اجيولوجيا عبر التاريخ روخا نقارس اسبانيا يخصها تصحح من ديال تما غيعدا ايرفيين وغاسلو العداوات اسبانيا ايرفيين وغاسلو ريليجن العداوات اسبانيا نشري الى غنظم وطننا كسرت فرنسا اسبانيا وشي ناس نديو عربا وسند الشرق الوسط لا علاقة لهم لا بالريف ولا بالمغرب تما غنكبر روخا اي مثلا شني تحسب لنا وغنجي تما اناث كمواطنين تما نشري مواطنين اصليين ولكن حسبنا لنا اثنين عم شويه تما شي نزيد نصدر هني وغنجي ولا يجنح روخا مثلا دي السجون ديال حموزات ديال عكاشه الدار البيضاء تفضي تسيني البرازيل تفضي تسيني الحجاج تفضي تسيني الديوات تفضي تسيني من ضمن القرن تاع الدبنثن تجلس بالتهديد قانصا بالحرف قانصا كاميرا الصدم انه تاع
واحد المنايا ادناوي الامهات لكم اكون في النغطس بدي زداتكم ادناوي سويفاتكم اكون في النغطس بدي زداتكم اكون ادناوي تما العائله لكم اكون في النغطس بدي زداتكم وتكناس تما التهديد زيادين تكناس مسرين الماكله وسنتي الشنشي من داز الداوي الوالدين سن يحبسني وسنتي الشنشي تيشنس تجي مسرين نظر وتجود تيني نيس القصد سن نيت ما طرزان زمانيني طرح الغزن يروح ديني ازغنا بقى ليش مثلا اقاسم كيزن زانه انفراديه روح ايش مثلا كي الحبس تعانى يجي المعاناه تسمى ولد عاد القنصر الموال التعريف يعيش الحياه انه السجون روح كي ساعتها دي كاع كاشا نلاقي جميع السجون نعرف من اللي دار كذا وريد تجي الدوله كي العالم تعدى غاوينص ظن قيد الدان امك في تعدى بالمغرب امك في تعدى بالمغرب روحان شنين نقراس اسبانيا قد تنتهي الاتحاد الاوروبي نقراسو في اسبانيا مادام تنتهي الاتحاد الاوروبي يخصن اتعزم خصخذك باش يتعاون اتديريفيا باش تصفغن فورا المعتقلين دون شرط او قيد باش تصفغن اي مثلا زي الحبس لان الوالدين تاعنا الوالدين نفسه في نظر 100 كيلومتر كل سيمانه درت 100 لحظه 100 دسن يخصو يسدي العجين ميزو راحن ميزيد غسل باش العجين يخدم فوق راسك شيء وتي في الميزان خدمن وتي في الميزان عارضين العجينه التغيمان مثلين روح تغيمان لقاسم تما جانتار كذا الحسيمه وجانتار كذا الحسيمه روح نشري تما السالتي زوين برا نقارش العالم بالعيش مثلا نشري كإيرفيين نرزو نشري ليجن الشعب مسالم ليجن الشعب وديجي الارهاب ليجن الشعب وديجي ونكا حد وانا ولا ليجن الكراهيه واقول ليجن الشعوب العالم كما الدنيا ديالينس ولا الاصلينس ولا ثلاثينس نشري نرزو نعيش نحتاج الحريه النظام القائم ديال المغرب روح يتساتى مرنتا وذا سيزما هذا غيوفى العيش الكريم هذا غيوفى المدرسه هذا غيوفى تما المستشفى هذا غيوفى تما الكرامه ما راه هذا سيزما وذي هو المشكل نشري نقاس النظام المغربي ما راه الزما هذا غيوفى نشري مسرينا وذي هو المشكل نشري ايرفيا نزما انا وفى مسرينا يخفلنا النيت سبرز داكش موت ولا المذلة موت ولا المذلة موت ولا المذلة صافي كما هو